السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم مسلو. غادي نحتاجو فيه 1-2 كيلو ديال الدقيق محمر بحال هكا، دقيق ديال الفورس محمر. عندي 1 كيلو ديال اللوز، النص كنقشرو ونقليه ونهرمشو بحال هكا، والنص كنحمرو بقشورو في الفران وكنطحنو. وعندي كيلو ديال الجنجلان، كندير نص كيلو كنطحنو مزيان ونص كيلو كنهرمشو. وعندي هنايا كيلو ديال الكاوكاو حتى هو محمر ومقشر ومطحون مزيان. وعندي هنا واحد نص كيلو ديال الايلان حتى هو محمر ومطحون مزيان ومغربل. غادي نحتاج لواحد 2 معالق ديال حبه حلاوه، 2 معالق 4 المعالق كبار ديال النافع، 2 معالق كبار ديال القرفه. هاد الجنجلان راه حيتو، هاد الزلافه حيتها من الجنجلان اللي عندي، هذه غادي نخليها حتى الاخير. واللوز حتى هو حيت منه هاد شويه حتى هو للتزيين. وعندي هنا المسكه الحره، وعندي واحد الكوزه هكا مطحونه، وشويه ديال الملحه، 2 كيسان ديال الزيت المائده سخنتها شويه، واحد كاس معامرش ديال العسل يكون من نوع جيد. عندي سكر كلاص حسب الذوق مغربل. وعندي هنا واحد 500 غرام ديال الزبده مذوبه مزيان، ندوبوها حتى يتحيد من هذاك الحليب ديالها. صافي نبداو التحضير ان شاء الله. دابا غادي نبدا نزيد هاد المكونات على الدقيق. غادي نزيد اللوز، نزيد المكونات كلهم، الجنجلان، الكاوكاو، إيلان. هاد إيلان راه صحي. نزيد حبة حلاوة، القرفة، النافع، الكوزه، المسكه الحره دقيتها مع شويه ديال السكر، والملحه، ضروري من الملحه. صافي نبدا نخلط هاد المكونات مزيان حتى ينسجموا مع بعضياتهم. نخلط بحال هكا حتى يتخلطوا كاع دوك المواد مزيان، ونرجع باش ندير لهم الزيت والزبده. من بعد ما خلطت هاد المكونات كلهم مزيان، غادي نقسم انا هاد الخليط حيت ما نقدرش ندلكو مزيان في هاد القصريه. غادي نقسمو على 2، غنجيب النص لهاد القصريه الاخرى. راه يمكن ديروا غير النص ديال هاد الكميه، اللي بغى يدير غير النص يقسم غير المقادير، يدير غير كيلو ديال الدقيق ونص كيلو ديال اللوز ونص كيلو ديال الجنجلان. المهم يقسم صافي. يعني قسمت دابا عندي هنا 2 كيسان ديال الزيت، وعندي هاد العسل، وعندي السكر، قلت لكم 500 غرام ديال الزبده ذوبتها حتى ولات نوازيط على هاد الشكل.
غادي نزيد النص هنايا. النص غادي نديرو في القصريه الاخرى. المهم نكمل معكم هذا. غندير الزيت وندير هذا العسل. هذا النص غادي ندير فيه هذه الكميه ديال العسل، حيت انا هذا غادي نصيبو، ما غاديش ندير ليه لا سكر لا عسل، غندير ليه غير الزبده والزيت ونخليه وقت ما غادي نستهلكو غادي نبدا نزيد فيه العسل. هذا غندير فيه العسل وندير فيه السكر كلاصي. اللي ما بغاش يدير الزيت الروميه يدير الزيت البلديه، اللي ما بغاش يدير الزيت والزبده يدير الزيت البلديه. صافي غادي نبدا نخلط فيه مزيان. هو راه كيبغي يدلك مزيان. المهم نتوما غادي تحكموا في القوام اللي بغيتوه معلك ولا بغيتوه خفيف شويه. الا بغيتوه معلك راه كتزيدوا شويه د الزيت وشويه د الزبده. صافي غنستمر انا نبدا ندلك فيه مزيان ونشوف الا محتاج مازال شويه ديال الزبده نزيدها ليه. دابا انا هذا حسيت باللي خصو مازال شويه ديال الزبده والزيت، غادي نزيد مازال شويه د الزبده من هنايا حيت حنا كنبغيوه شويه معلك، ونزيد مازال شويه ديال الزيت. صافي ونستمر في التدلاك مزيان. دابا غادي نزيد فيه السكر بلاص. السكر كلاصي راه مغربل، المهم السكر حسب الذوق. هاني دابا من بعد ما دلكت هاد السلو مزيان كيجي على هاد الشكل هذا. اللي كيبغي المهم معلك كيجي على هاد الشكل. دابا غادي نزيد هاد الجنجلان اللي خليت، غنزيد غير نص ديال الكميه والنص غادي نخليها للخليط الاخر. صافي ندلكو شويه ونوري لكم الشكل ديالو ان شاء الله في طبق تقديم. هاسلو من بعد ما قديتو في طبق تقديم غادي نزينو بهذا اللوز. المهم نتوما يمكن ديروا كما بغيتو في التزيين. المهم انا زينت بهذه الطريقه. راه اللي داخل عندكم غيطلب منكم الطريقه ديالو. دابا هاني زينت في السلو، كنتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الطريقه ديالي. اللي مازال ما دارت ليلو تجرب هذه الطريقه راه كيجي بنين. هذا هو الشكل النهائي ديال السلو من بعد ما ساليناه. كنتمنى ان شاء الله تجربوه
وراه غادي يعجبكم ان شاء الله. ورمضان مبارك سعيد.